يا ما شاء الله 10 و 20 نعم سنة ما شاء الله. 16 وستة ما شاء الله. الله يحفظكم يا رب ان شاء الله. سلمكم الله. الله يسلمك. اللهم صل على سيدنا محمد ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وقائد جندك وخاتم أنبيائك، صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انصرنا يا خير الناصرين، وافتح لنا يا خير الفاتحين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا يا خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم وفقنا والحاضرين لمراضيك، واجعل حالنا أفضل من ماضيه. اللهم اغفر لنا الذنوب واستر لنا العيوب. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا نجي الألطاف نجنا والحاضرين والمسلمين مما نخاف. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا أو إلى أحد سواك طرفة عين أو أقل من ذلك يا الله. اللهم برحمتك وبوسيلة